هسا لو تيجي شحاده تطبل على باب الدار ويوم تفتح لها تلاقيها تتمسكن ونازله تقول لك يا اخوي من مال الله، الله يعطيك، والله ما في خبز بالدار والولد بده حليب، ويوم تلد على ايدها بتلاقيها ناتعه موبايل ايفون 7 بيشغل العقل، بتصدقها؟ طبعا لا. وعطارة لد بالوقت اللي طول نهارنا نبكي وننوح ونخنخن لدول الخليج والدول المانحة، انقذوا الاردن، ساعدونا مشان الله، استوينا، الخزينة فاضية، تعطونا ولا نصف مع ايران؟ وضع المديونية وصل الخط الاحمر، ونازلين صلخ ضرائب ورفع اسعار على الناس المسخمة. بيجي سعادة امين عمان بده يبدل لمبات الشوارع ب 35 مليون ونص، بنقول له الناس ميتة من الجوع، بتحبك معاه، بتحبك من معاليه، هسه بده يبدل لمبات، ما بدوش يستنى علينا. يعني زي ختيارة بتنازع بدها تموت قاعدة بتتشاهد، وبتيجي بنتها بتحط لها رموش صناعية. ما هو ولج مودع قاعدة بتشاهق، بدها رموش هاي، ما هي خلص خالصة، اعطوها إبرة الحياة بدل هالهوايات المستعارة هاي. 35 مليون ونص قيمة تبديل لمبات الشوارع بلمبات LED. كم لمبة يا حزركو؟ 119 ألف لمبة، كل لمبة قديش بتطلع؟ حقها 300 ليرة. 300 ليرة؟ يعني لو اللمبة بتحكي ما هو هيك، يعني واني ماشي بجنب اللمبة بترد علي السلام تقول لي وعليكم السلام ابو حميد، الله معك، دير بالك في لفة هناك، في منهل مطعمس دير بالك عليه، خفف مالك طاير. لمبة يا زلمة، لمبة، هي بدها تهرجني يعني واني ماشي؟ عشو 300 ليرة يا زلمة؟ اقول لك برتشب بيل من الكبار تبعات سوق الحرامية هذول، بلزقوا عبوز السيارة وبديش اللمبات. أنا ولا بقهرني غير الكذب والهيلمة. قال هاي اللمبات لن تكلف الأمانة فلس أحمر. يا زلمة كيف؟ قال فاتورة كهرباء الشوارع 12 مليون، راح نصير نوفر 6 مليون بعد ما نرتشبهن طبعا. طيب و6 مليون اللي وفرناهم وين بروحن؟ قال هذول راح نعطين للشركة تبعت ابن الوليد بن طلال. طيب كيف طلع ببلاش؟ يا بشر يا عالم يا هو فهموني كيف طلع ببلاش؟ كمان يا اخوي ضروري تبدل اللمبات الشغالة اللي بعمان. يا اخي اضوي الصحراوي اللي كتل نص اولادنا على الطريق، اضوي نص شارع الاردن اللي طالع زي الاثرم، لمبه ماضيه و10 مطفيات. اشمعنى حبكه حشكه هسع لازم بدك توقع قبل ما تطلع؟ اشمعنى هسع بدك تبدل لمبات غصب طبه؟ يعني انا مش مرتاح للموضوع، يعني شام ريحه مشاوي بالقصه. كمان لجا يا معالي الامين قبل سنه فقعت تصريح لفرانس 24 قلت لهم ان مناظر لمبات الشوارع من الزباله. شو بطلت يا زلمه؟ ولا قلت هطلق اجانب وبدق يقوش؟ Everything is alright. I have a wonderful feeling everything's going alright. مين قال انه الطاقة نولدها الآن من النفايات؟ ولا الكابسات بطلت تولد؟ يا حلو يا طعم انت تركت التوليد ورحت على وليد؟ نحول النفايات الى طاقه من غاز الميثان على البيوغاز. ايضا بدانا باضاءه شوارعنا بالاضاءه الموفره LED. هنالك البص السريع. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبه وعمال. نيجي لحفلة ياني. أنا بنكرش إني بحب الموسيقى وبحب شغله للزلمة، بس بشتري له شريط CD، بدور على اليوتيوب بحضر له، مش بروح بعطيه 100,000 على الحفلة ونص الشعب ميت من الجوع. 100,000 بهالظروف؟ عشو محتفلين والله ماني عارف. يعني سدينا المديونية، زقطنا الفاسدين من رجليهم زي ما بنزقط الدجاج بمحل المعاطات، هيك قضبناهم. النمو طافح، الازدهار بذنب يعمل الخزينة. الشعب الأردني يعني بيعاني من النقرس من العز، يعني رجليه بقبشن من العز، ولكم احنا بنخبط ببعض من الجوع. قال مسؤول بالعقبة بيقول استضافة الموسيقار ياني سوف تحرك كل القطاعات. يعني بكره راح تكبر حبة البندورة، بتقول للمزارع شو سر يا حجي هالبندورة كبيرة؟ بقول لك والله من حفلة ياني. البطاطا بتطلع مقشرة بسبب حفلة ياني. يعني ابنك راح يبدع بالمدرسة ويجيب الأول ويصير يكتب موضوع العيشة بدقيقتين زي اللبلب، بتقول له شو بتقري عند استاذ خصوصي؟ بيقول لك لا والله من يوم ما اجى ياني على العقبة والولد تغيرت حياته، صار يموت على الإنجليزي. قطاع الصحة، يعني اللي معاه زايدة بحطوا له شوية ياني بطيب، واللي معاه سكري قرحة بالمعدة بيطحنوا له قشر رمان ومقطوعة ياني بتزبط معه. بالرياضة المنتخب الأردني بطير على كأس العالم والجمهور بيبطل يسب على بعضه بالمباريات، كله هذا مشان ياني. قال حفلة ياني بتحرك كل القطاعات، يعني الفنادق راح تفلل بسبب ياني، كلها بتصير تسبح هيك فراشة حاطين ايديهم ورا ظهرهم بيلعبوا برجليهم، ولا السياحة العلاجية بتنتلي، ولا الدجاج البياض بصير يبيض البيضة بمحاحتين مشان ياني. يا زلمة أي قطاعات يا حج، أي قطاعات اللي بتحكي عنها؟
هالأستقراطيين هذول اللي لابسين خواتم ذهب ومتكمشين بنسوانهم اللي لابسات شعب عالي وحاطات نص حصيني هون على رقبتهن، هذول لا تنغر فيهم ترى، مظهر هذول بيشتروا تذكرة صاحب 100 ليرة وبروحوا يتفرجوا عياني، بس بالروحة بتلاقيهم ماكلين سندويشة فلافل من استراحة البتراء اللي بالقطرانة. مسؤولين بدروش انه الجيعان لو تجيب له مش يعني لو تجيب له ام كلثوم وفيروز يردن على بعضهن غني في أولويات يا بشر، والناس قرفان صباحاتها. بالنسبة إلي صوت ضحك الطفل فرحان بجاكيت جديد أو بوط يدفي أصابع رجليه أهم من موسيقى العالم كلها، لأنه ضحكته أحلى مقطوعة إنسانية ممكن أسمعها، وما حدا ممكن يسمعها أو يطرب عليها إلا اللي عنده ضمير بس. ومين عنده ضمير؟